المستثمر راه كثرات عليه القيل بزاف وتكلمنا عليه كثير، قلت بأن أنا كانت عندي رؤية استباقية كغيرة على الفريق، على أساس نجيب مستشهر اللي غنحولوه لمستثمر، إلا أنه الرقم والإسم خلق انشقاق داخل العائلة الرجاوية، كاين اللي تيق العملية ومشى اتصل وكاين منهم صحافيين على راسهم السي طلال وواحد الصحفي آخر نسيت على سميتو كان اتصل بيا ودار معايا حوار السي سعد مرشد، والسيد كاين، لأن لو كانت هاد الشركة غير وهمية وهاد الشخص غير وهمي ما غنوصلوش ليه، dans ce cas-là ولا واجد هاد الشركة. ثانيا ملي مشيت أنا نجيب مشروع ما نجيبوش للحسبان المشروع حسبان، حنا ملي كنا كنقولوا أجي نديروا الانتخابات في شهر 2 علاش؟ على أساس غنربحوا واحد 5 المليار في السنة الأولى اللي غنحلوا بها الأزمة المالية نخلصوا الديون العالقة ونديروا des recrutements ونوجدوا فريق في شهر 8 يكون فريق متواجد، الرؤى اختلفت في هاد الباب، وهادوك الناس كانوا جايين عندنا ماشي غيعطوك فلوس باش يديروا الإشهار، جايين يعطوك فلوس ويدخلوا معاك comme sponsor partenaire غيجي ينقي معاك الأجواء، لأن هو رأس المال دائما جبان، ما كيدخلش واحد l'environnement ما نقياش، خص يدخل واحد l'environnement نقية، وهاد الأجواء تنقيوها باش تهيأ للشركة، هذا هو المنظور. وملي مشينا عنده في النقاشات ديالنا، شنو هو اللي خلاه هو يتجذب للرجاء؟ للأمانة أنا ما تنحابي حتى شي واحد، أنا تنقولها بصوت مرتفع، هو اسم الرجاء وهذاك الجمهور ديالها عنده واحد القيمة كبيرة في l'Asie وفي دول الشرق الأوسط اللي في واحد المستوى اللي ما عارفينش قيمته بعض الناس، يعني واحد القيمة كبيرة من بين الأمور اللي سهلات لي العملية باش كنتجاوب مع هاد الناس هما هادو. وكان السؤال ديالي علاش بغيتو تجيو الرجاء spécialement وعلاش بغيتو تدخلوا للمغرب؟ قال لك بان المغرب في واحد الديناميه بان عندكم كاس افريقيا هذه، وثانيا راه c'est pas le pétrole اللي كان غيكون sponsor، بان باش ما ندخلوش راه هذاك c'est le holding، وكاين des شركات عندهم des produits dérivés اللي بزاف الامور اللي بغى يكون un tremplin للمغرب هي le tremplin لافريقيا، يعني هاد الناس راه داخلين على ربح ربح. ومشيت معاهم قلت لهم بان ما يمكنش لي نرجع عند الرجاويين ونرجع بيدي خاويه. داروا لي une lettre d'engagement ب l'en-tête ب le cachet بكل شيء. هاد الناس اللي كانوا وهميين ما يمكنش يخليك une traçabilité، ما يمكنش يكون عندك le CV ديالهم فيما يخص ال certificat négatif، هاد الامور كلها المتعلقه في كاين هما وفي كاين جالسين. وجبت انا une lettre d'engagement، ما جبتش وعود، ما جبتش كلام انا نجيب 15 مليار، وهاد 15 مليار كاينه. سامح هاد الله بعض الناس، لان ملي مشيت انا ما كانش عندي la main باش نسني انا ذاك العقد، جيت عند هيئه المنخرطين هو برنامج الفريق وعند المكتب المسير وطلبت منهم باش يعطوني un mandat نمشي نوقع ذاك العقد، او لا يلاه معايا نوقعوا العقد. اللي كان هاد الناس très intelligents تيقول لك هذه شركه وهميه، كان يحطوني امام الواقع وما نكونش اليوم انا candidat غنخوي المغرب، لان ما يبقاش عندي الوجه باش نخرج في الدار البيضاء نتسارى ونجلس في les hôtels في القهاوي ونمشي، ما نقدرش ندور، لان نولي تنصب ولا تنكذب على فريق الرجاء.